السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نزيدو نتكلموا على بالماضي، وين ينتقد تعيين حاكم يعني في كاس حاكم هذاك تاع غوانتانامو، هذاك اللي في كاس افريقيا، هذاك بابلو هذاك اللي دار علينا contre غينيا الاستوائيه، وانتقد جمال بالماضي تعيين حاكم يعني لتسيير لقاء كاس افريقيا. وقال بالماضي خلال الندوة الصحفية عقدها اليوم امس بمركز سيدي موسى: لا اعلم ماذا يفعل حاكم يعني من خارج افريقيا في كاس افريقيا، ولم ارى حكم افريقي في كاس اوروبا او كوبا امريكا. وفيما يخص الملعب قال بالماضي: قلتها في الجزائر وأقولها في الخارج، نحتاج أرضية مناسبة. صح يولوا يردوا لكم ويمبلي، غادي نهودوا ويمبلي نحطوه في الكاميرون. وعاد بالماضي إلى خيبة الأخيرة مشير إلى أنه بالنظر للإحصائيات على الأقل كنا سنسجل هدفين في اللقاء الأول والثاني في لقاءات الكان، وكنا فريق أكثر صناعة اللعب وصناعة الفرص، لكننا لم نسجل. روح حوس عليها هذه، روح اقراها هذه، روح اقراها خويا، هذه انت حوس عليها. بصح لو كانوا كاينين صحافة مستوى، كانوا فما كيقولوا لك حبس قضية تاع l'arbitre راك غلط، كانوا فما كيقولوا لك قضية تاع l'arbitre راك غلط. علاه؟ خاطر كاين des arbitres اللي داروا بالماضي، وتحدث عن الحكم ماريو اسكوبار تاع غواتيمالا، هذاك اللي جا دار contre غينيا استوائيه، الذي أدار المقابلة الجزائر غينيا استوائية، ويقول: لماذا الحكام الأفارقة لا يحكمون عندهم وحكامهم يشاركون في كأس إفريقيا؟ على بالك باللي لو كانوا الأنذال، ما كانوش كاينين صحافة تاع الصح، كانوا الأنذال، كانوا المنبطحين يعني، واللي قدسوا البنادم. أنا نقول لك راك غلط. المصري جمال الغندور شارك في نهائيات كأس أوروبا للأمم، وبكاري الغومبي شارك في كأس الكونكاكاف، والسعيد الحكم المغربي أدار نهائي كأس العالم بين فرنسا والبرازيل. وإذن تربيت وين نقول لك تبريراتك يا جمال بالماضي ليست في محلها، هذه اللي نقولها لك، التبريرات تاعك ليس في محلها. او تروح تهدر على حاكم جابوه من بصح الحاكم حنا شعبنا لعب مليح، الشعب الجزائري ما انتقد لا حاكم، ما انتقد الحكام، ما انتقدناهمش، حنا شاهدنا، حنا ما لعبناش، الرب العالي. وين حصلوا في السحور، حصلتوا في ايبوسي، حصلتوا في كلش، حصلتوا في البنتوره تاع l'hôtel كحلة. حنا ما لعبناش normalement هذه الندوة الصحفية كاع ما ديرهاش، خاطر كانت باينة غادي يجيو يهضروا لك على ديلور، يهضروا لك على كويري، يهضروا لك على التربص تاع اللي درته في قطر، كاين بزاف امور. يهضروا لك على بونجاح، انت غادي تدافع على بونجاح، هذه باينة، حاجة باينة، كلش باين، يعني كلش باين، ما كاش بين، كانت قاعدة خلويه بينك وبين الصحافة، قاعدة خلويه، والكراع يخدم من تحت، المكلف بالاعلام كي يضربوك بسؤال شوية محرج، يخبطك من الكراع من تحت، تقلب الهضرة، تضحك بوليسي، تهضر على بوليسي، تهضر على منا، تهضر منا. خطره عايرت البراجات، قلت لهم خويا كان جاي عندي 100 barrage في الطريق، اليوم قلت لهم بوليسي، فهم روحك، باراجات يغبنوا، قول لها شكون اللي مغابنك، شكون اللي غبنك؟ عقل علي، قلت لهم 100 barrage في الطريق، عقل عليها، قلت لهم 100 barrage في الطريق. تنتقد يعني الدولة عارفه اش كاين، تنتقد فيها 100 barrage في الطريق. اليوم قلت لهم بوليسي وعنده الحق، عندنا الحق كي نقولوا لك عندنا الحق كيفاش نهضروا معاك، كيفاش نوصلوا لك الكلام. حنا ما راناش خازنين ولا نقارعوا لك تا طيح نهضروا، لا نهضر لك دروك، نهضر لك دروك، انا نهضر دروك، نتكلم على حاجة اللي نكون عارفها نتكلم عليها دروك. دخلناش les arbitres، ما تهضر على les arbitres، ما تهضر على les arbitres. Les arbitres تاع سيراليون كون ماركيت كان غادي يطلع contre غينيا استوائيه، كون ماركيت كان غادي يطلع هذاك غينيا، هذاك سيراليون مركا ولا كون arbitre مزيان ربد. انت سيراليون ما ربحتهاش. اي امر خطير جدا الى ذي اللعابه هودوا الكاميرون خموا باش ما يدوش كاس افريقيا. والله العظيم امر هذا ما لا اله الا الله محمد رسول الله. ما خاصناش كاش ما يصرا ولا حاجة تخرجوا كما صاو joueur فلاني ما بغاش يروح، joueur فلاني ما بغاش يلعب، joueur فلاني خاطر تحصلوا في كورونا، حصلتوا في كورونا، حصلتوا في حاجة ما تهدرش، راكم حصلين في حاجة ما تهدرش. حصلتوا لنا في كورونا 23 joueur كانوا مكورن. عاودي بصح حنايا كان يقول لك بلي المسح سلبي، كورونا l'arbitre، زدتوا لنا كورونا و l'arbitre بعد الملعب والرطوبة والسحر والجنون وايبوسي والبنتوره كحلة. جاب الماضي زاد لنا، شا زاد لنا؟ زاد لنا كورونا و l'arbitre. L'arbitre راك غلط، les arbitres les Africains غير الناس ما تتبعش، يروحوا يديروا في اوروبا وداروا في الكونكاف هذيك وداروا كلشي، غير انت ما تتبعش. لو كان جيت تتبع تشوف، لو كان انت جيت تتبع تشوف، ولو كان هاد الصحافة يعرفوا كانوا يقول لك لا coach راك غلط، حبس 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 حبس، ها شكون اللي دار، ها شكون اللي دار، ها شكون اللي دار. هذه هي. اليوم نتوما هضره راك تهدر فيها، يعني ما كاش هضره، ما هضره ما فهمناش هضره. الندوة الصحفية يعني هذه أسوأ ندوه صحفية دار هذا جمال بالماضي، أسوأ ندوه صحفية. ما كاش الصح فيها، ما فيها لا صح لا ما كاش يعني تناقض بزاف. شاهدنا تناقض في هذه الصفحة، في هذه الندوة الصحفية هذه. ما كان والو. هذه ان شاء الله بربي نتمناو كحاجة نتمناوها. حنا عندنا الكاميرون كيما قلت انت، ستاد يكون معمر هنا، لازم تجيب لنا حاجة امال. شفت الامال، تجيب لنا الامال، تجيب لنا confiance من الكاميرون باللي لهنا الشعب كي يدخل نفرحوا. هذه هي اللي نطلبوها. كي تجي جاي من الكاميرون الشعب تصيبو بايت في السطاد، ما كاش كاع مشكل. صح هي الهضرة على الكاميرون، الهضرة على الكاميرون مثالي كاع. ولا هنا الجواره الله يجعل ما يخافوش، ما تقولناش الجواره خافوا هنا ما تقولناش الجواره خافوا. خاصنا لعابه تاع صح، مش تاع لعابه خافوا. هذه هي الحقيقة. أنا تبان لي بلي هذه الحقيقة، والحق الحق مر. راك تشوف كيفاش كانوا يكذبوا عليكم. وين راه هذاك مومن اللي كان يقول لكم الحمد لله يا ربي المسح سلبي؟ وين راه؟ راه نأمنوا جمال بالماضي، نأمنوا الإعلام، نأمنوا واش شفنا بلي اللعابة لعبوا غير هما لعبوا، كون كانت فيهم كورونا كون ما لعبوش. حنا على بالنا بلي زروقي كان فيه كورونا ما لعبش، وكيسموه ادم الوناس. هذا مكان ادم الوناس ولا يقولوا لنا اصابه، ما قالولناش كورونا. كان كشفت من نابولي كانوا يقولوا لنا اصابه. هذا مكان حاجة وحده اخرى يا خويا راهي عندك. ها كاميرون، ها قطر. وحية صعيبة صعيبة صعيبة. الى زواره هودو الكاميرون ما بغاوش يلعبوا Coupe d'Afrique. هذه كيما نقول لك لا اله الا الله محمد رسول الله. الا صح والله.